Je vais te dire très clairement, ce genre de sauvage, c'est à cause de ce genre d'événements, on va mal parler de nous sur les réseaux, après on va être interdit stade. Et ce qui est malheureux, comme je dis avec mes collègues, ce genre de truc on le voit pas dans les stades en Algérie. Et والله, c'est malheureux, on est en train de se taper la honte devant tout le monde. Je vois des papas de 40 ans, ils sont en train de بدات السرقه، واحد صاحبي راحت له sacoche، من بعد ناض واحد قلب لي شفت بهذا يلعبوا في وهران، عندك السطاد تاع المغرب. زومي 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 زومي، عندك لا لا لا. اسمع، شفت السطاد تاع المغرب اللي زيروه لنا، اقسم بالله العظيم غير عندهم الحق، اقسم بالله. تليفون. les agents la police فقدوا الامل كاع، قعدوا خلاو الجزائريين يدوروا وحدهم في السطاد كي المهابل. فوضى عارمه، ما نزيدش كاع نخرج وين كاين جزائريين. الماتش خلاص بالدمومات والسرقه. الحكايه كاع بدات كي صدم الشعب لل terrain وبداو يديروا n'importe quoi. تماك وين زوج صحابي كانوا تماك، جا واحد طيح له بيماه، بداو يدابزوا ما بيناتهم ومن بعد تحاموا فيهم 10، سرقوا لهم زوج تليفوناتهم، وجهوا بالدمومات. هذا ضربوه بقلوزه الوجه ومن بعد طاح داخ. كي طاح جا واحد يجري يجري ضربه ب coup de pied الوجه ودير. تحاماو فيه 6 وهو طايح في الارض، وكي طاح داو له زوج تليفونات تاعو تاع صاحبه اللي كان déjà مصروع من الجهه الاخرى. جينا نديفوليو مع l'équipe nationale، لقينا روحنا في حال وربط. يا خاوتي دعمونا غير partage باش au moins الحكايه توصل ونخلي الناس تشوف.